السلام عليكم ورحمة الله. السلام كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى ان شاء الله تكون في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نديرو الجزء الاخير من التمرين ديالنا. كنت قلت لكم غادي نديرو فيه جوج ديال لي بارتي، ولكن نظرا لضيق الوقت غادي ندير فيه ثلاثة ديال الاجزاء، حيتاش بالنسبة ليا هاد التمثيل المبياني معليش نشرحو في دقيقة ولا جوج، حاولت نخليه بوحدو ونديرو في فيديو خاص باش هاكا نشرح بزاف د الحوايج، حيتاش التمثيل المبياني ديالنا في هاد التمرين فيه جوج ديال، يعني فيه السي اف وفيه السي اف موانزا، يعني فيه التمثيل ديال الدالة وفيه التمثيل ديال الدالة العكسية. هادشي علاش يعني قررت انني نديرو فيديو بوحدو باش نشرح لكم بزاف د الحوايج. غادي تسمعوني كنهضر بشويه حيتاش كنسجل تقريبا مع الوحده ونص ديال الليل، داكشي باش المهم توكلوا على الله. كيفاش غادي نرسمو هذا التمثيل المبياني؟ دونك اول حاجه غادي نحتاجو واحد المعلم متعامد ممنظم. هنايا شوف نتايا اللي بغيتي الوحده اللي مناسباك رسم بها، هو راه ضروري كيعطيك واحد الوحده في التمرين كتحترمها، اما واحد سنتيمتر ولا جوج ولا ثلاثة على حساب يعني هذاك المعلم باش غادي. دونك اول حاجه رد معايا البال هنا مزيان. شوف السؤال فاش كيعطيك يعني ترسم ليه التمثيل المبياني ديال الداله والداله العكسيه في نفس المعلم، اول حاجه خاصك دير هو ترسم واحد المستقيم. اول حاجه خاصك ترسم في هذا المعلم هي واحد المستقيم. هذاك المستقيم ضروري كنرسمو باش يمكن ليا ندير التماثل بالنسبه لهذاك المستقيم. يعني هذا المستقيم اللي بدا نرسم لك دابا ضروري ديرو باش يعاونك باش ترسم الداله والداله العكسيه مزيان. هذا المستقيم هذا مناش غادي يدوز؟ اشنو هما النقط اللي غادي يدوز؟ عقل مزيان. المستقيم اللي غادي ترسم المعادله ديالو y كتساوي x، y كتساوي اكس. هذا مستقيم ضروري ترسمه في التمثيل المبياني فاش تبغي ترسم الدالة والدالة العكسية. إلا كانوا بجوجهم يعني في نفس المعلم ضروري ترسم لي هذا المستقيم هذا. إلا كان عندك واحد لا داعي باش ترسم هذا. دونك هنايا مستقيم، فاش كنقول مستقيم بغينا نمثلوه في معلم خاصنا على الأقل يدوز ليا من واحد جوج النقط أ و بي. يعني هذيك أ و بي كتختار مرة كتختار الأفصول باش تلقى الأرتوب، ومرة أخرى كتختار عاوتاني الأفصول باش تلقى الأرتوب. يعني ضروري إما تعطي الأفصول باش تلقى الأرتوب ولا عطي نتا الأرتوب باش تلقى الأفصول. يعني بالنسبة ليك النقاط اختارهم نتا، ما يفرض عليك شي واحد شي نقطة ولا شي حاجة، من الأحسن اختار نقاط صغار باش يكون ساهلين في التمثيل. دونك إلا اختارينا الإكس صفر، إكري غادي نلقاوها صفر. عطينا إكس واحد غادي نختار غادي نلقاو إكريك واحد. يعني هذا المستقيم غادي يمر ليا من صفر صفر ومن واحد واحد. يعني هذا المستقيم عبارة عن دالة خطية، والدالة الخطية كدوز من أصل المعلم. أول حاجة غادي نرسمو هذا المستقيم صفر صفر وواحد واحد. حاولت هذا المعلم يعني السلم ديالو هو جوج سنتيمتر باش يكون عندنا المعلم يعني الرسم ديال التمثيل المبياني يكون باين وواضح. دونك ها هي صفر صفر، ها هي واحد واحد. اي اختاريت جوج جوج غادي نلقاو غادي يعني نحاول غادي ندوز من المنتصف هنايا ديال هاد الكرويات كاملين. دونك هنايا غادي نرسمو هاد المستقيم هذا y كتساوي x. نطول هاد المستقيم هذا واحد شويه باش يمكن ليا ندير التماثل ديالي ونسميه في الاخر مثلا دي، ولا ندير y كتساوي x. يعني هنايا غادي نسمي y كتساوي x مزيان. دونك حنا رسمنا هذا المستقيم، من بعد اشنو كنحتاج؟ اول حاجه غادي نرسمو هي الداله، ومن بعد غادي نرسمو الداله العكسيه مزيان. الحوايج اللي خاصك تعرف على الداله اول حاجه هو طابلو الفارياسيون، جدول التغيرات. دونك جدول التغيرات هو اللي كيعطيك الطريقه منين تمشي تالين بزاف د الحوايج. يعني هذا ضروري. يعني الا كان عندك هذا صحيح يقدر يكون عندك التمثيل المبياني صحيح. الا كان عندك هذا جدول التغيرات خطا حتى التمثيل المبياني غادي يكون عندك خطا. علاش؟ حيتاش هذا الجدول هو اللي تيوريك منين تمشي، حتى يعني بحال كنقولوا بحال هذا هو اللي كيوريك الطريق منين تمشي تالين. يعني الا كان عندك هاد الخريطه ديالك خطا غادي يكون التمثيل عندك خطا، كون على يقين. الا كان عندك هذا صحيح يقدر يكون عندك التمثيل المبياني صحيح مزيان. دونك اول حاجه طابلو د فارياسيون. اشنا اخر؟
شوف معايا دوك لي طونجونت واش كاينين ولا ما كاينينش. كاين عندنا واحد السؤال درنا فيه اش قابلية الاشتقاق ودرنا التأويل الهندسي ياك. هادشي كاين في لا كيسيون 3. شوف معايا في لا كيسيون 3 اشنو حصلنا فاش درنا قابلية الاشتقاق ولقينا الدالة غير قبل الاشتقاق. دونك هو التأويل الهندسي عندنا واحد نصف مماس عمودي موجه نحو الأسفل. فين؟ في النقطة واحد اف ديال واحد. اجي معايا ارسم معايا هاد الطونجونت هو الأول. واحد اكس فيها واحد ها هي. دونك غادي نحيدو جدول التغيرات غادي نرجع ليه من بعد. دونك الى عطينا اكس واحد ها هي اف ديال واحد فينا هي. اجي احسب معايا اف ديال واحد. دونك واحد ناقص واحد هي صفر. صفر في جوج هي صفر. بقى عندنا واحد. يعني هاد النقطة واحد واحد خاصني يكون عندنا واحد المماس مالو نصف مماس عفوا عمودي موجه نحو الأسفل. مازي هذه هي النقطة واحد. واحد هي هذه. عندنا رسم واحد نصف مماس فين عمودي موجه نحو الأسفل. ها هي نسيت. هذا نرسم واحد المستقيم هي واحد عفوا نصف مماس عمودي. ها هو نصف مماس عمودي موجه نحو الاسفل. علاش؟ حيت هادشي اللي خرج ليا في التأويل الهندسي لانتربريتاسيون. هادشي اللي عطاتنا واحد دومي طونجونت فيرتيكال ادغوات او ان ديريجي فيغ لو با يعني موجه نحو الاسفل. وقلنا علاش موجه نحو الاسفل باش انا خدام على اليمين وخرجت ليا موال لانفيني ماشي بحال الاشاره. مزيان. دونك هذا غادي نحيدو يعني الطونجونت رسمناه. واحد النقطه غادي نناقشها معكم منين درنا دابا التأويل الهندسي. بعض المرات بزاف الناس تيقولوا لنا عافاك راه تيكون عندنا مشكل في التمثيل المبياني. وهذا التمثيل المبياني في الوطني كتلقى على نقطة ولا نقطة ونص. وهاد النقطة ونص ماشي هي ديال التمثيل المبياني كامل. راه داخل فيها الطونجونت داخل فيها يعني الا عندك شي نقطة انعطاف داخل عندك بزاف د الحوايج. يعني تكون مماسات كاملين. يعني يقدر يكون لك مماس افقي مماس عمودي مماس مائل بزاف د الحوايج. وكل حاجة رسمتيها كيكون بيان سور عندها واحد الوريم ديال هذيك النقطة. مثلا عندنا هاد التمثيل المبياني فيه الدالة والدالة العكسية على واحد ونص. يعني الا رسمتي نتا المماس بتربح واحد 0.25. على المماس الاول رسمتي مثلا شي مماس عاوتاني افقي غادي هكاك. يعني هذيك النقطة ونص ما تخليهاش كامله. حاول ترسم فيها شي حوايج اللي تيكونوا ساهلين وتيربحك النقطه. يعني هذيك نقطه ونص كما تنقولوا حنايا قشر منها ما تخليهاش يديها كامله صحيح لا. حيد منها شي حاجه اللي يقدر تعاونك. راه 0.25 في الرياضيات ولا بصفه عامه في واحد الماده معامل ديالها 7 راه ما ساهلاش. يعني ضرب هذيك 0.25 ضربها في 7 وشوف شحال ضيعتي. وغادي هكاك يعني ضيعتي هنا 0.25 في هذا السؤال الاخر والسؤال الاخر. كتلقى واحد يعني واحد جوج النقاط ولا جوج النقاط ونص خليتيه بحال هكا. وديك جوج النقاط ونص ولا جوج النقاط ضربها في المعامل ديال ديك الماده 7 ولا 5 ولا اي حاجه وشوف التوتال شحال بيعطيك وشوف شحال ضيعتي. نعم سيدي. دونك هنايا هاد دومي طونجونت طونجونت راه ساهل انه يترسم. يعني كتعرف انت فين عندك دومي طونجونت ولا فين عندك طونجونت. يكفي تعرف الاوفسول تحسب ليه الارتوب وانت ربحتي واحد 0.25 دغيا. نعم سيدي ربحتيها. دونك ندوزو. دونك ملي رسمنا هذاك الدومي طونجونت نجيو دابا جدول التغيرات. خذها من عندي قاعده. هاد الجدول التغيرات اون فوا تلقى اف بريم منعدمات راه عندك هنا واحد مماس افقي. هاي مماس افقي عقل عليه هادي العام سيدي. ها واحد 4 نقطة وريتو لك كيفاش كيترسم. اون فوا تلقى اف بريم انعدمات وبدلت الاشارة ديال واحد السهم. هذا اشنا هو هذا؟ يعني هذا شنو هو هذا؟ مماس افقي ياك. مزيان فين؟ فهاد النقطة جوج اف ديالها يعني جوج صفر. نسمي مثلا هاد النقطة اللي فيها جوج صفر عندك مماس افقي. واش الا قلت لك شوف معايا هسه رسم لي مماس افقي في هذه النقطه هذه وغادي تربح 0.25. واش هذا كادو ولا ماشي كادو؟ سهله انك ترسمها. سير معايا الاكس ياك. هادو لي زيكس وهادو لي زيكراك. يعني اي نقطه هنا الافصول ديالها الارتوب ديالها. شوف معايا هاد النقطه هذه اكس فيها جوج. فين هي اكس فيها جوج في المعلم؟ ها هي جوج هي هادي ياك. مزيان. والارتوب ديالها صفر. ها هي صفر. يعني عندنا واحد النقطة مثلا بي اللي فيها جوج صفر. فين بتكون؟ ها هي هنا. يعني هنا اش بغينا نرسمو واحد المماس كيفاش داير افقي. علاش؟ خدها قاعدة مني. وقت ما انعدمت لك المشتقة
انعدمت وبدلت الاشاره. هنا عندنا مماس افقي. نجي نرسم الانعماس ديالها هو. انت في فاش تبغي ترسم هذا بيان سور هذا بيكون بالقلم، وحتى هذا بيكون بالقلم. يعني اون فوا بنادم بيخطأ بيجي القمه وبيمسح، ما ديرش ستيل. دونك هنا بدنا نديرو واحد المماس افقي. يعني نحاول هاد الجوج تكون المنتصف ديال هاد الاسهم هادو. هنا عندنا واحد المماس افقي مزيان. دونك شحال ربحنا هنايا عاوتاني؟ واحد 0.25 في هذا و 0.25 في هذا. حنايا ضمننا واحد نص نقطة. هادشي الا كان هاد التمثيل مبياني على واحد ونص ولا جوج، يعني كل حاجة كنرسمها كانت فيها البركة. دابا اشنو غادي ندوزو؟ منين رسمنا هاد المماسات الافقي والعمودي، دابا عاد غادي نمشيو لهنايا. شوف معايا دابا هنايا، منين كنبدا التمثيل مبياني من هنايا وكنتم غادي حتى لهنا. هاد الشكل ديال يعني هاد الاسهم خاصو يكون عندي في التمثيل. يعني الدالة جاية من الفوق تناقصية ضربت في واحد النقطة طلعت. يعني هاد الشكل هذا خاصو نشوفه في التمثيل. يعني بحال قلتي بيكون عندنا واحد الشكل بحال هكا جاي وضرب في شي نقطة وطلع بحال هاد الشكل هذا، خاص يكون عندي في التمثيل مبياني. خاص نشوفو هنايا راه عندنا مماس افقي في هاد النقطة هادي اللي كتمثل ليا جوج صفر. هاكا خاص يكون عندنا التمثيل مبياني مزيان. يلا اجي معايا ايطاب باغ ايطاب. شوف واحد اكس ديالو، هي ايكغيك ديالو، واحد واحد مزيان. هاد النقطة واحد واحد هي مناش غادي يبدا عندنا اش المعلم من هاي واحد واحد. هنا هاد واحد واحد عندنا اش نصف مماس عمودي. شوف معايا داك النهار فاش قلت لك راه فاش يكون عندك نصف مماس عمودي، ها هو اش حنا خدامين على اليمين. علاش؟ باش هنايا هي كتبنا اش على اليمين ديال واحد. يعني فين غادي يكون؟ ها هي على اليمين. يعني الداله اما بتكون تابعه السهم. تنقول لك الداله كتكون تابعه السهم. اجي معايا على اليمين، ها هو على اليمين. يعني الداله بتكون هابطه تابعه السهم هاكا. يعني بتكون هابطه من هنايا. فين بتمشي حتى لهاد النقطه هادي. يلا اجي معايا ايطاب باغ ايطاب. دونك هنايا بتجي من هنايا حتى لين طلع هاد النقطة هادي وتطلع. بديت تحاول بديت تجي من هنايا بيكون مماس هاد اللي هنايا، وبيكون عندك هنا مماس. فاش كنقول لك جي من هنا لهنا عندك لو شوا، اما تطلع هاكا ولا تنزل هاكا. عندك الاختيار. دير هنايا ضرب هنايا في هاد النقطة وعاود طلع، وهنايا سير عند هذا مماس قرب ليه. فاش كنقول عندك هنا مماس افقي، شوف معايا بزاف الناس ما تيعرفوش يديروا هاد القضيه هادي. نحاول نشرحها لك بشويه. فاش كتقول عندك مماس افقي بحال هكا، يعني اش الداله اما جايه من التحت تزايديه وضربت في واحد النقطه هنا وهبطات، ولا جايه من الفوق يعني الداله كانت تناقصيه ضربت في واحد النقطه وطلعت. غير هنايا حاول هاد الشكل اللي بيكون عندك هنا ما ديرش بحال هكا. ما ديرش هادي خطأ، وما ديرش عاوتاني هادي بحال اللي ترسم مثلث. لا، ها انت شوف معايا. يعني فاش كتكون عندك انت واحد مماس افقي، اش بغيتي دير؟ بغيتي تم جاي بحال هكا، بغيتي تضرب هنايا ولا تعاود تمشي تبعد. يعني ما تكونش عندك هنا بحال مثلث، لا، يكون عندك هنا بحال شي جبل طالع وهابط عاوتاني. حتى هنا كذلك بغيت نازل عاوتاني بحال هكا وتطلع بحال رسمتي شي زلافه. ماشي دير هكا مثلث، لا، راه هذا خطا. الا رسمتي هذا الشيء خطا، كون على يقين. كيفاش كترسموا مماسات؟ يعني بيتم هابط وتضرب هنا وتطلع، وحتى هنايا بيتم طالع وتضرب وتعاود تهبط. داكشي اللي غادي يكون عندنا هنايا. يعني هي تمينا جايين من هنايا ضربنا في هذه النقطة وجدنا واحد شوية مزيان. علاش؟ حيتاش هنايا عندنا الدالة تناقصية. الدالة تناقصية عاد طلعت. فين طلعت؟ فين مشات؟ شوف معايا اكس فيها بلوس لانفيني و إيكغيك فيها بلوس لانفيني. اجي معايا ياك هذا ديال لي زيكس، ها هي اكس فيها بلوس لانفيني، ها هي، و إيكغيك فيها بلوس لانفيني، ها هي. الا جريت هذا لهنايا وطلعت هذا لهنايا، فين بيطلع عندي التمثيل؟ يعني بيطلع اش؟ بيمشي هنايا فين غادي البلوس لانفيني. يعني اش غادي للفوق. يعني هذا هو التمثيل المبياني ديالي اللي هو السي اف.
غادي نعاود معاك هاد التمثيل البياني بزاف ديال الفيديوهات باش ما يكونش عندك مشكل في الوطني ولا في القسم. يعني كنعاود ناكد لك هذوك الحويجات الساهلين، المماسات ولا اي حاجه سهله حاول ترسمها في التمثيل البياني باش تربح فيها النقاط. وحاجه اخرى، دائما المماس الدالة كتبع السهم. يعني إلا كان السهم هنايا لتحت بتكون الدالة جاية لهاد الجهة ولا من هاد الجهة، إما على اليمين ولا على اليسار. حتى هنايا شوف معايا الدالة جاية تبعت السهم طلعت لفوق. ها دابا أشنو عندنا؟ خاصنا نرسمو التمثيل ديال الدالة العكسية. ها دابا عاد بيجي الدور ديال هاد المستقيم هذا. هذا المستقيم هو اللي بيدير ليا التماثل ديالو. ها يعني هذاك الشيء اللي بيكون مرسوم هنا هو اللي بيكون مرسوم لهاد الجهة. ها يعني بندير التماثل اي حاجه هنايا عندها المماثل ديالها بالنسبه لهذا المنصف الاول هنا. دابا خاصني نكون عارف ان هذيك الداله جي ولا عفوا الداله العكسيه اش من مجال معرفه. شوف معايا هاد الداله هادي اللي هي اف، المجال اللي معرفها فيه اشنا هو واحد بلس لانفيني. شوف معايا من واحد بلس لانفيني فين مرسومه الداله، هنا فين مرسومة. يعني هذا الشيء ما عندنا ما نقيسو به، ما عندنا ما نديرو به. يعني عندنا مجموعة التعريفية واحد بلس لانفيني، يعني في هاد البلاصة هي فين بيكون عندك مرسوم الدالة على حساب لي زيكس. إلا كانوا هنايا لي زيكريك ديالهم من هنايا بيكون مرسوم هنا. إلا كانوا لي زيكس هنايا ولي زيكريك ديالهم سالبين بيكون عندك مرسوم التمثيل المبياني هنايا. دابا غادي نمشيو للدالة العكسية باش نشوف اش من مجال معرفة الدالة العكسية. بالنسبة للدالة العكسية هي هذه اللي كنا لقينا ذاك النهار، هو هذا التعبير مزيد هو هذا. ولقينا بالنسبة للمجالات ها هما الدالة العكسية معروفة على المجال الجي اللي هو صفر بلس لانفيني. مزيان اجي معايا شوف معايا فين كاين صفر بلس لانفيني هنايا. ها هو صفر ها هو بلس لانفيني، يعني الدالة بترسم هنا. اول حاجه. تاني حاجه التغيرات ديال هاد الداله العكسيه، هذا هو التعبير ديالها لقينا داك النهار. هو هذا المجال الجي هو اللي عندنا فيه صفر بلس لانفيني. كنعطيك كل حاجه كيفاش غادي تكون غاديه. بالنسبة للتغيرات ديال الدالة العكسية تيكون هوانيت ديال الدالة. يعني إلا كان عندك الدالة تزايدية راه حتى الدالة العكسية بتكون تزايدية وغادي هكا. دونك هنايا شوف معايا عندك صفر بادية من صفر حتى البلوس لانفيني. صفر اجي حسب ليا الصورة ديالتو باش تعرف بالضبط فين كاينة. صفر اجي عوض معايا هنايا صفر جذر صفر هو صفر زائد واحد هي واحد، واحد أس اثنان هي واحد زائد واحد هي جوج. يعني اف ديال جي موان زان عفوا صورة صفر بالدالة العكسية هي جوج. يلا اجي معايا شوف مناش بيبدا. اكس فيها صفر و إيكغيك فيها جوج. هاي يعني الا قلت لك واحد الافصول واحد النقطة ها الافصول ديالها هنايا وها الارتوب هنايا، يعني ها منين بتبدا الدالة من هاد النقطة جوج من هنا بالضبط بتبدا. هاكا يعني هنايا بغيتي تشوف واش الدالة تزايدية ولا تناقصية على حساب. شوف الدالة عندك هنا من صفر هبطات وطلعت، ولكن حنايا فاش داك النهار فاش درنا يعني شفنا ان الجي اللي هو صفر حتى البلوس لانفيني كي درنا جبدناه درنا اف ديال اي. مزيان و اف ديال اي اشنا هي اي هي جوج بلوس لانفيني. يعني في المجال جوج بلوس لانفيني كيفاش الدالة هي من هنا بتبان لك الدالة من جوج بلوس لانفيني تزايدية، حتى الدالة العكسية بتكون تزايدية. هاكا يعني بتكون تزايدية. مزيان لاحظ معايا في هاد النقطة هادي جوج صفر لقينا واحد المماس أفقي. مزيان في الدالة العكسية بيكون العكس، بيكون عندك واحد المماس عمودي. داكشي تكون هنايا في الدالة تكون المقابل ديالو تما. إلا عندك هنايا دالة إلا عندك هنايا مماس أفقي تكون عندك الدالة العكسية مماس عمودي. إلا عندك هنا مماس عمودي تكون تماك الدالة عندها مماس أفقي. ديما العكس. دابا جي معايا بينا نرسمو اش. هنا عندنا مماس أفقي ياك جوج صفر، هنا بينا نرسمو واحد المماس أفقي عفوا عمودي في صفر جوج. هنا غادي نرسمو بلي المغاير من هاد النقطة هادي بغيت نطلع للفوق واحد شوية. يعني من هنا غادي يبدا عندنا التمثيل المبياني. مزيان شوف معايا من جوج
حتى البلوس لانفيني كيفاش الدالة تزايدية، حتى هنايا بتكون الدالة تزايدية. يعني بتمشي من هذا هنايا اش عندنا اش، شوف معايا نصف مماس عمودي موجه نحو الاعلى. يعني هنايا بندير واحد البدايه ديال التمثيل المبياني من هنايا وبيمشي للفوق. من هنايا بنتبع السهم من هنايا وبتمشي للفوق. هذا هو سي ديال جي موان زان. يعني شوف معايا من هنايا طالع ومن هنايا طالع. فاش غادي ندير يعني غادي نلاقي هاد الطرف مع هذا انطلاقا من هذا المستقيم هذا اللي هو التماثل ديالو، غادي يجي هذا منطبق على هذا بالنسبه لهذا المنصف الاول. دونك هنايا غادي نكونوا كملنا التمثيل التمثيل المبياني، وفي نفس الوقت كملنا التمرين اللي عندنا هنايا. ما تخافش من التمثيل المبياني، وقت ما درت اي تمرين ديال دراسة الدالة ضروري ندير معاك يعني التمثيل المبياني. وكل نهار يعني لقينا شي وقيته هكا خاوية غادي ندير معاك التمثيل المبياني باش تتعلم مزيان ترسم التمثيل المبياني، لا ديال الدالة لا ديال الدالة العكسية. كان معكم الأستاذ يوسف. نتمنى إن شاء الله الفيديو ديال اليوم ينال الإعجاب ديالكم. ما تبخلوش علينا بواحد لايك واشتركوا معنا في القناة وبارطاجيو مع الماكسيموم ديال صحابك باش تزيد تدعمني أكتر. تهلا في راسك والله يجيب التيسير.